السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيديو يوضح شلون تعرف البلبل اذا كبير او مخلف، يعني هسه هذا تتوقعون عمره، هذا عمره 5 سنوات. علامات الكبر توضح بالأرجل، شوف رجلين شلون يصير لونه باهت، يعني قريب على أبيض. عندك هنا المنقار ما يصير أسود، يبدي يخف لونه شوي شوي. لاحظوا الجلد فوق لونه. لاحظوا الفرق. شلون المنقار شلون يصير لونه باهت مو أسود. البلبل الطبيعي المخلف يصير لونه أسود جدا. ثاني شي الأرجل يصير البلبل يصير سوداء. هذا العمر يصير شلون مثل ما نقول الرجلة مو صافية، فيها شلون ناس ثياب شلون تجلد أكثر.